يفهموا الطنز، كتطنز عليهم وهما محال واش يفهموك. اخي ابرنوس خصك تجي تبسط لهم الامور شي شويه، الله يرحم الوالدين سي ابرنوس. وانا راني طبيب الامراض العقليه، راني هنا معاك. غير الا مشاو صعر شي واحد، راك انا عارفهم صعروا، الا مشى صعر شي واحد ابرنوس انا معاك، دقلو الشوكه. مرحبا عليك، شكرا بزاف. الله يحفظك، الله يحفظك. بارك الله خليك فيك. معايا. الا بان شي مسعور، الا بان شي أنا مسعور معاك. طلب guest، صافي. انا معاك اخويا، انا معاك كنكبس. غتبقى الا هنا؟ شي واحد، لا انا معاك. الا كان شي واحد صعر بزاف انا معاك. الشوكة راه واجده، راه ال piqûre واجده فيها كل شيء. صافي، يلا دير يلا ال mute، يلا. صافي، يلا يلا انا ندير ال mute. تحفة عاود هاد السيد هذا، منين جاني هاد خونا؟ الله يلا هاد المغاربة الى عالم بالله، ماري مشكلة. خاي دي زيد باور، خاي دي زيد باور، فين هو هاد تبلوكا هادشي؟ خاي دي زيد باور، اعتذر اخويا ما غاديش نقبلك تهضر معايا لاني ما بغيتش نتحشم معاك، اعتذر جدا. انت راجل زين، راجل محترم، راجل نقي، كتعرف اش كدير، كتعرف اش كتقول، وغتدخل معايا في شي نقاش وما غاديش ما بغيتش ندخل في ذاك النقاش لان الامر فعلا ما يصلحش هاد نضربوا له الشوكة، ما يصلحش. لا لا، راجل زين، راجل زين. لا صافي، لا يصلح ماشي مشكل، حتى يطلع شي واحد اللي يصلح انا معاه. انا مسخوط، donc ما غاديش نقبل ال guest ديالك اخي ديزيت باور حتى شي مرة اخرى. دابا راني في حرب باش نجيك من الاخر، لان الهجومات اللي وقعت اخي ديزيت ما يمكنش نكون فيها انسان ديال غادي، فهمت؟ راني واجد، غادي نمرمد بنادم، غادي نمرمد بنادم، صافي. وقع مشكل في واش ال signal ولا كيفاش؟ السلام عليكم. ما تكبسش طبيب الامراض، طبيب الامراض ما تكبسش، راه الا كبستي غادي كنكبش يوقع اخويا. كيتسحب signal. لا ما كنكبش، ما كنكبش ابرنوس، انا ساقر. انا دابا انا معاك، راني جالس في الكرسي كنتظر، ما كنكبس، ما كندير حتى حركة. السلام عليكم. السلام سي بن صالح، مرحبا خويا. الله يسلمك، امشي الليط. كيحفظ ربي ياكم، الحمد لله، الله يحفظك. خلعتني يا سي ابرنوس، على بالك؟ علاش؟ والله نقول لك، انا نقول لك الصراحة، انا ماشي موالف نطلع عند الناس اللي يسبوا، وانا ضد الناس اللي تسب، ضد الناس اللي تشتم. درنا حنا مبادرة بعض الاخوة الجزائريين، درنا اللايفات، درنا النداء للجزائريين والمغاربة باللي نحبسوا هذا السب والشتم. بصح راينا انه عندكم مشكلة. ما هي المشكلة؟ انه في المغرب عندكم صهاينة يتكلموا العربية مثلي مثلك، هذوك ما حبوش يحبسوا وداو معاهم. ها واحد الصهيوني، ها واحد الصهيوني، ها هو. شكون هذا؟ هذا سميتو مصطفى بونيف. هذا ها هو. فخر الجزائر هذا. ها انت شوف، قرا لي المنشور. راه بالعكس، اقرا لي، ندير تعرفوا هذا فيك فخر الجزائر هذا، واسمع، اسمع، اسمع فخر الجزائر طبيب الامراض، وجد راسك. لا قرا لي، راه بالعكس. نقرا لك. قال لك سيدي، اعترف انا بكامل قوى الجسدية والنفسية والعقلية ودون اكراه او ضغط بان الطاقوس تراث مغربي مراكشي اصيل. مزيان، ها هو كينشر داك الشيء نتاع ديك القضية الطاقوس. شوف، مزيان؟ انا بغيت نقصك لا، بلاتي، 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 بلاتي. ها هو داير الصورة ديال الملك وكيسب في الملك حداه. هادي فوقاش؟ هادي البارح بالامس. ملك سي سعيد. ها هو. C'est un personnage public. خي طبيب الامراض، الكلمة لك خي طبيب الامراض، تفضل. خليني نكمل سعيد، مازال ما كملتش. لا لا، ما تكملش، ما تكملش، تفضل اخي لا، صافي، الامراض. شوف. لا، دوز أخويا. اذا كان طلع عليه وما خويا تعطينيش الجزائري. الكلمة، ça sera quoi؟ خويا الجزائري، خويا لا، الجزائري، أنا بغيت دوز نتفق أخويا، مع دوز. سعيد، أنا ما بغيتش دوز نتفق مع البايص، حتى الله واحد. يعطيك لا، دوز البايص، دوز البايص، دوز البايص، دوز البايص، الله يرحم الوالدين، دوز بايص موجي. يلا وجدي، وجدي البنت، وجدي، وجدي البايص، وجدي. دوز اخويا. شوف، جا دوز. السيد هانكم في يا ودي بلادكم دوز وحنا اللي البايظ. دافعنا على بنات المغرب دوز ماشي البايظ. نتوما. لا لا. هذا وقيلا غنجيبوا له، نقلبوا له الطابليه. هذا وقيلا سي برنوس. خدم شغلك، خدم شغلك. T'es un comédien, t'es un comédien. يا ودي دوز. زعما tu لا حول، لا لا، هذا القضية ديالو صعيبة سي ال niveau برنوس. تاعك، ال niveau تاعك تاعي. خدم شغلك السي الطبيب، خدم شغلك، راه المدير كيعطيك الامر، خدم شغلك، تفضل. البنت. خدم شغلك. دوزي دوزي. سمعتني؟ دوزي. انت دوزي. انت ما عندكش دوزي. ال niveau تاعي، ال niveau تاعك راح. ما بغيتش نسمع انا الهضره، ما بغيتش نسمع انا. عطية، خدم شغلك، الله يعاونك. سكت عليا صافي. السيد. صافي. سكتوا علينا. ها الشوكه، ها الشوكه. لا، انا كان شوف. واجده واجده. لا والله يلا ما شوف، يشرف. يلا. والله ما يشرفني نكون معك. يا ودي الله يهديك المنصه، زيد لهاد الجي. صافي، الله يعاون. يلا، ضربات له البنت الشوكه، صافي، راه تكالما دابا، راه دابا غتدخلي، دخلي لداخل. ها واحد السي ابرنوس، ها واحد زيد. دابا نشرح لكم علاش باش الاخوان ما يتسحبوش راه اتطاولوا على احد ما. علاش دوزتوا عند الطبيب ديال الامراض العقليه؟ لان السيد دخل قال لك انتم عندكم الصهاينة وعندكم كذا. اذا ها واحد الهجوم مباشر على المغرب والمغاربة بدون يعني احترام لتمغربيت ولا ياك. هو كيتكلم على لا للفتنة ولا كذا. اش داك تجبد انت الصهاينة؟ مادام كتقول بان الصهاينة المغرب كذا، انا وريت له واحد الصهيوني ودوزتو دخلته عند الطبيب يخدم شغله. يعني باش ما يقولش راه زعما ما بغيناش نناقشوا معاه. ما عندي ما نناقش مع واحد كيقول لي الصهاينة ما الصهاينة. صافي. ابرنوس كنخاف يعمر لنا البياصات، البياصات عندنا محدودين، ما عندناش بزاف. غير حاول السي ابرنوس دوز لي الحالة ديالو بسيطه، دوزو السي ابرنوس على حسابي، الله يرحم الوالد. هذا طلب مني، اللي الحالة ديالو شي شوية دايزه دوزها. حتى واحد ما بغى يطلع والو. لا ما من الشوكة، يلا خافوا من الشوكة وقيلا ابرنوس. صوت، الله يرحم صوت خونا. ما خصكش يفرمني معاك، ما خصكش يفرمني معاك، خصك يفرمني. لا لا، عندي كاينين جوج. لا لا، عندي جوج معايا، جوج ديال الفرمليات عندي الكافي. خصني شي فرملين رجال يكونوا صحاح. عندي البنات، يجي شي حاله صعيبة خصنا اللي يشد، اللي يكون صحيح يقبط باش ندقوا الشوكه. صافي، OK، روح. انت اللي يا الطبيب، انت اللي لازم لك دواء، وهذا ابرنوس انتم لازم لكم دواء، انتم اللي مرض عقليين، يا المنافقين، يا الكذابين، يا اللي ما تعرفوش تقولوا حتى الكلمات. ما تخسرش جاي الهضرة، ما تهضر على تخسرش الهضرة. سيادك، ما جاي تخسرش تهضر الهضرة. على سيادك، نخسر ما الهضرة. تخسرش الهضرة. تخسروا الهضرة. لا. انت تخسر الهضرة، انت ما تخسر تخسرش في الهضرة. لا، ابرنوس. لا، لا. دائما تهضر على المغاربة وتضحك هذيك الضحكة، تقول ضحكه الشيطانية، تهضر على سيادك الجزائريين، اعوذ بالله من وجهك. انتم الامراض. 75 وانتم البوليساريو وضربوا في المغاربة. معليش، حنا الضحكة وفقسناكم، انتم كلاشينكوف والسلاح وتمشيو لاوكرانيا وتجيبوا القرطاس. طبيب سي طبيب، خدم شغلك، خدم شغلك سي طبيب، يلا خدم شغلك. صافي، لا لا، دوزي لهاد الجهة. لا لا، شريفه دوزي، شريفه دوزي لهاد الجهة. اجي البنات، اجي يا البنات. اللي يهضر على شكرا، الصهيوني غلطوا شي شوية، يهضر على زيدوا لاطو، الصهيوني زيدوا لأنه لاطو. الصهيوني هذا راه شي اخذ شوية بيوتكم صعب. واخذ يلا، اعراضكم واخذ بناتكم واخذ كل شيء، اخذ كل شيء، كل شيء اخذه، اخذ منكم اعراضكم واموالكم وبيوتكم، كل شيء اخذ منكم، وانت تدير طبيب، انت طبيب، انت يا روح داوي روحك، روح داوي روحك انت، انا طبيب. داوي روحك طبيب. هذه الحالة ديالها صعروا صعروا. هادشي ماشي داوي الامراض العقلية موجودة في بلدك. خدموا لنا. شوف لي البنات يسكتوا يسكتوا. قلب هذاك اللي سميتها، يلا. قلبوا لها الطابليه، قلبوا لها الطابليه. صافي، يلا طاحت، صافي صافي، ضربوها. لا صافي، مشات. ها جوج سي ابرنوس، صافي الحالة ديالهم ولات صعيبة، صعاب سي ابرنوس. انا والله الا هاد النهار وقيلا غنهبل انا معاهم، صعيب هادشي والله حتى صعيب. منين جيتيني انت؟ منين جيتيني؟ البنات خونا هذا ما عرف منين بان كاع والله. لطيفة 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 لطيفة. السلام عليكم. السلام mon chef، لاباس عليك؟ خويا تاعي، تبارك الله عليك، كي داير؟ ça va شويه؟ Son excellence، كيوصلوك بارك الله. التقارير على الخدمة ديالنا سيدي، ياك؟ لا خويا، انا ما رانيش فرحانة تاعي، هاد الخدمة هادي ماشي زوينة صح. ويلي. السيد اصاحبي، الطبيب هذا غير الدخله، غير ليبرا. لا صاحبي، كاين شي وحدين خصهم واحد le suivi، خصهم واحد التعليق خاص، فهمتني؟ خص واحد un suivi psychologique، psychiatrique، فهمتني؟ السيدي مجرد نجاوبوا السي ابرنوس، نجاوبوا. لا لا، احترم احترم لي، احترم احترم l'hiérarchie سي. احتراماتي احتراماتي احتراماتي. راه هذا son excellence، هذا سميتو son excellence. شوف السمية مكتوبة تما، شوف excellence، شتيها؟ احتراماتي mon excellence. هذا راه منو الوزير، هذا راه منو الوزير الصحة direct. الله يحفظك خويا تاعي. مرحبا السيد المدير العام، شنو نقدروا نديروا في هاد، شنو هي النصائح ديالكم والتوجيهات ديالكم؟ قلت لكم اسيدي، هذاك السبيطار هذاك قسموه لي على جوج ولا على ثلاثه. هذاك يخصو suivi psychologique، ديروه بوحدو. هذاك يخصو الدواء، ديروه بوحدو. وهذاك خصو الإبرة، ديروه بوحدو. دابا المشكلة السيد المدير العام، عندي واحد جوج اللي غيشدوا دوك الاجنحة ما جاوش، الراي المغربي مازال ما جاش، وياسر مول سميتو حتى هو راه مشغول. واش هادشي ماشي خدمة السي سعيد، ما كتحملش المسؤولية ديالك، ما غاديش نكونوا مزيانين، الله يحفظك. اذا غادي نشوف كيفاش ندير نعمر بعدا مؤقتا. غادي نشوف، استنى السيد المدير العام، ما تقطعش ما تقطعش السيد المدير العام. غادي نصيفط اللجنه، باينه غادي نصيفط اللجنه. ها هي جات. لا لا لا، بلاش اللجنه، بلاش. ها هي جات الرئيسة ديال المصلحة المتخصصة بالعلاج البسيكولوجي. انا معك، انا السي سعيد، خليني معك لدوك القردات اللي كيطلعوا ما كيحشموش، انا وجهي بحال وجههم. خليك انت مع الرجال، خلي الرجال مع الرجال، انا خليني لدوك القردات، انا في الاستماع. هذوك اللي خصهم اللي يحيد لي من حوايجي ويوري لهم اللباس التحتاني، خليني انا ليهم، انت خليك مع الرجال. اش بلاني الله اليوم، لطيف لطيف. مرحبا شتي. سيد المدير العام، خليك معايا. الهبطات. لا ما غاديش تعطل، لا لا، ما غاديش تعطل، لا. السيد المدير صافي، راه لقينا اللي غادي لقينا صافي. السيد المدير العام، الى كاين شي توجيهات اخرى وتقدر تفضل ترتاح مع راسك، وان شاء الله تتبع معنا الملف عن بعد. تفضل اخر التوجيهات سي son excellence. انا كنت مكلف بالراجل ديالهم، عنده واحد المشكل كبير جدا وخصني الوقت ليه، فهمتني؟ خصني واحد الوقت كبير ليه. حتى جا لي التليفون قال لك السيد المسؤول سعيد برنوس، هذاك السبيطار ما خدامش مزيان. انا ندخل في ال live وهذاك الشيء ما عجبنيش، وكنت غادي نطلع باش نعطيه ولا نصيفطو للجنة باش هذاك الشيء صاحبي يخدموا معنا، كونوا رجال. صافي كون هاني السيد الرئيس، صافي السيد المدير العام كون هاني. نعدك بان التقارير غادي توصل كل نصف ساعة، وان شاء الله يكون خير. نتسنى ال rapport ديالك اخويا ثاني. صافي كون هاني السيد son excellence، شكرا شكرا، تحياتي son excellence. عندك ضروري. شكرا son excellence، شكرا شكرا شكرا. هو السي احمد édition راه كاين معنا، هو اللي غادي يفك لنا المشكل ديال الجناح الاخر. بارك الله فيك. تفضل. المدير العام، بارك الله معك. الشوكة شخصيا معك، الشوكة شخصيا، الشوكة. مرحبا سي احمد. الشوكة ديال اش السي احمد؟ الشوكة كنديروا راغي مساكن فاش كيكون عندهم واحد، فاش كتكون عندهم هذيك المتلازمه ديال ستوكهولم كيف ما كتعرف السي سعيد، كندقوا لهم هذيك الشوكة باش كيهبطوا شوية عندنا ان شاء الله. ولكن انت التخصص ديالك مصطفى بوسبير؟ لا مصطفى بوسبير اكيد، طاطا الجيه. طلعت له في la dose ولا مازال؟ طلعت له في la dose، هذيك la dose ما كانتش ديالو. La dose بوسبير ماشي زوينة، خصك تزيد 50 ملي غرام. غير اسمحوا لي باش نعطي السي ابرنوس واحد المعلومة. سي ابرنوس معك. نعم. بالامراض العقلية راه داك الجوج راه مشاو للمستعجلات، الحالة ديالهم مستعجلة جدا، دخلوا لل bloc الان، راه كيتعطاوهم الاسعافات الاولية، ان شاء الله يكونوا على خير وبخير. بداو هما تهدنوا وما نعسوا كاع. ولكن ان شاء الله راهم يبداو يستفيقوا دابا شي ساعة ان شاء الله. واش نرجعوهم لعندك ولا نصيفطوهم لديورهم؟ حتى دابا حتى تفوت الساعة يتهدنوا، داك الساعة عطينا التقرير شنو كاين فيه ونشوفوا مع سونيك. واخا سي ابرنوس، واخا. شكرا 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 شكرا. اذا دابا السلام عليكم الاخوان. السلام عليكم. السلام. السلام عليكم. قدمي راسك لاله. السلام عليكم. انا فرمليه خويا في هذه المصحه هذه، وحنا راه عندنا مشكل كبير، عندنا خصنا خصاص في السيروم ديال الحليب والزيت، وخصنا خصاص في العدس. حنا شفنا بان هاد المستلزمات ديال هاد الناس راه عندهم نقص كثير كثير في الكالسيوم، وهذا اللي كيؤدي الى الهيجان الغير صالح للاستعمال. فلهذا الاخوان الله يعطيكم السر، ندائي الله يرحم لكم الوالدين، الاخ طبيب الجراح يشوف لنا هذا الشيء باستعجال، راه حيت عندنا واحد الكارثة طبية صحية عقلية نفسية، مشاكل اللي كنلقاوها مع هاد الناس هادو ما عرفنا ما نديروهم، راه ولينا شادينهم بالسناسله ودي ابرنوس. المشكل دابا، المشكل في العدس، في الحديد نتاع العدس، ياك؟ السيرومات اخويا، السيرومات، خاصنا السيرومات، السيروم الحليب، السيروم الزيت، السيروم العدس، السيروم البريكس، السيروم الشينوا، السيروم ديال بوتين، وهادشي اللي خاصنا الاخوان. والله بن سلمان كاين، بن سلمان كاين تما، بن سلمان، بن سلمان حتى هو لا عندنا، ولكن قليل قليل هاد الايامات راه عندنا شوية قليل. كنحاولوا نديروا السيروم، ولكن كنديروا السيروم فيه شي 7 ديال التيويات باش يلاه كنقدوا. ثاني اكسيد القجعاوي كاين، كاين الاكسجين الاخضر، عندنا الاكسجين الاخضر تا هو ما بقاش منه بزاف الاخوان. لا ثاني الاكسيد القجعاوي واش كاين ولا ما كاينش؟ لا والو، هذاك عندنا فائض، عندنا فائض فيه. اذا شتيوا لا شتيوا سجلي هذا الشيء الله يجازيك بخير باش نديروا la commande. الله يكبر بك لاله. اخواننا المغاربة الله يرحم باكم، كما شفناكم طلعتوا دوك المعدات طلعتوهم للجبل لخوتنا الله يرحمهم، ما كرهناش ديروا معنا التضامن الله يرحم لكم الوالدين. السيرومات، الحليب، الزيت، كما قلنا العدس. حتى انا mon directeur كنقول لك انني في الحالة القصوى راني موجده المطايب والمرياشه واجدة، يعني بحال حتى ما قرتش ليبرا والبياص وما قرتش الطبلية مقلوبة، المرياشه موجودة والمطايب. هادشي راه عندنا خطيرة الاخوان، راه حنا راه كاينين في الميدان، فعلا راه هادشي عندنا خطيرة الاخوان، وكاينه شي 85 مليون حاله، 85 مليون حاله الاخوان، خاصها تعالج بسرعة. الاعراض، نتكلموا على الاعراض السي son excellence، بغيت نقدم له النتيجة ديال هذا تفشي هذا المرض. هذا المرض son excellence ملي كيوصل لواحد الدرجة ديال يعني ما كيداواش في وقته، كيولي الانف كيتنفخ بحال هكاك كما كتشوف في الصورة، الانف كيولي في ذاك الحجم، والشفتين كيتزموا في واحد الطريقة جد مقرفة، وكيولي داك، شوف لاحظ معي جيدا son excellence بان الذقن كيولي بحال المؤخرة ديال الدجاجة، اعزكم الله واعتذر لكم son excellence. لاحظ معي ان يعني الدجاجة المريشه ملي كتريش، خاصة وان المتخصصين في هادشي تاع الترياش راه تكلمت عليها الاخت شتيوه، جابت من عندهم ال matériel، فكيولي المشكل بحال في الذقن ديال هاد le cas هذا، هاد الحالة هذه المستعصيه. هذا راه وصل دابا للحالة الخطيرة جدا، راه فات 40 يوم وهو هكا. donc بغيت دابا نقول لكم son excellence واش غادي نديروا شي تدخل، يعني يعني نشوفوا التدخل ديال نصيفطوه لفرنسا ولا نصيفطوه للامريكان ولا نبقاو غير حنا معاهم هنايا؟ بسرعة. الحالة، هاد الحالة الاخوان راه كنلقاو حتى في الدماغ ديالهم، حاولنا نحلوه ونشوفوا اش كاين، راه لقينا البراز ديال بلارج، البراز ديال بلارج بكمية خطيرة، كاينه واحد 95 براز ديال بلارج. نخلي الدكتور يكمل. دابا هذا شكون كان مكلف بها سي برنوس؟ هاد الحالة كانت عند طبيب الامراض العقلية، ولكن للاسف خدمته ما كانش، عاد مؤخرا عاد عطى لي التقرير وعاد ولينا كنخدموا على الاخرين. كي قلت لك هذا le cas هذا راه cas particulier تتكلف به انت صاحبي. ايوا لا ماشي خدمة هذه السي برنوس، ما عادش يكونوا مزيانين. هو mon excellence الله يجازيك بخير، حنا راه عندنا نقص في المواد البشرية، حنا في الموارد البشرية حنا نقص بزاف كبير، حنا عندنا غير النساء اللي خدامين معنا هنا، وهذه الحالات مستعصيه وصعيبه يا mon excellence. راه عرفتي لا الهيجان فاش كيهيجوا راه وانت قبيلة هاجتنا هو يقول لك ابرنوس، راه 4 ديال البنات ما قدروش عليها يشدوها، راه بالسيف تعاونتهم انا، وجا واحد ال sécurité تا هو في الباب، ويلا ضربنا لها الشوكة باش تكلص. راه الحالة مستعصيه يا سمحتي. Son excellence. Son Excellence، شوف، بالنسبة علاش قال لك البنات اللي بغاو يشدوه؟ لان بان عليه الاعراض ديال التبنت والتانث، فخفنا يمشيو الرجال يديروا فيه شي عملية ديال التحرش ولا ديال شي زمر، فقلنا نصيفطوا البنات هما اللي يتكلفوا به، لان بان بان السيد زعما لا علاقة مع الرجولة وخفنا على العذريه نتاعو. لا لا، داك الشيء ما يخدملوش هاد السي برنوس. الله يحفظك، بارك الله فيك. خصك تكلف به شخصيا، انت براسك خصك تكلف به واحد السيمانه. راه لا شفت هذاك الشيء كيزلق الاخوان. البروتوكول، انا صيفط لك، راني صيفط لك واحد البروتوكول ديالو خاص. لا خدم له هذيك هي، لا ما خدملوش صيفطوا لي لباريس. صافي، غادي نشوفوا هذا في باريس. كاين اللي كاين يعني هذه الحالة هذه تقدر تتعالج في باريس، لا؟ لا لا لا. هو كاين حل ديالو في باريس. ما بان لياش، الله اعلم. معنا المدير الموارد البشريه، السي روكان ماروكان. السلام عليكم، واش راكم خاوتي؟ راكم مليح؟ السلام. السلام. الحمد لله. والله غير رحمة ربي، انا ما متفقش مع هذا الشيء اللي راكم ديروا يا خاوتي. لحقاش التصويره ديال هذا رانا نستعملوها هو والصوت ديالو في طرق علاج جديده. هذه الطرق نتاع العلاج الجديدة قسمناها الى ثلاثة اقسام. القسم الاول، جميع مريض نفسي عندنا في المصحات المتعددة الصوت. ديالنا. السي روكان ماروكان، الصوت من فضلك. راكم تسمعوا فيا ولا لا لا؟ لا. تفضل. لا لا. تفضل. نسمعوا ولكن الصوت شوية ناقص. اما لا صبر، اما لا صبر، اما لا صبر شويه، ودروك تسمعوا فيا مليح؟ سير سير، توكل على الله، معليش، سير تفضل. ودروك تسمعوا فيا مليح ولا والو؟ نسمعوك، سير تفضل. هيا، قلت اعتمدنا على ثلاثة نتاع الطرق في العلاج ديالنا في المصحات النفسية ديالنا. الطريقة الاولى، هضرنا مع الشينوا، ما بغاوش يدعمونا في البريكس. قلنا لهم ما لا ماشي مشكل، غادي تصنعوا لنا الشوارب نتاع بومدين الله يرحمه. يصنعوا لنا الشوارب، يصيفطوا لنا conteneur نتاع الشوارب نتاع بومدين الله يرحمه، باش يكفروا على الخطيئة ديالهم فيما يتعلق بالبريكس. جبنا des sacs de boxe ودرنا فيهم الخريطة نتاع المروك في العهد نتاع مولاي الحسن الاول. مال المريض، الطريقة الاولى هذه تعتمد على ان المريض النفسي نركبوا له الشوارب نتاع بومدين ونديوه للصاله ويبدا يضرب في ديك ال sac نتاع la boxe اللي فيها الخريطة نتاع المروك نتاع مولاي الحسن الاول. ما لا يضرب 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 حتى يعرق. من يعرق يطيح يرقد، يصبح مليح الحمد لله، دات النجاعه ديالها مليح مليح. الطريقة الثانية اللي فكرنا فيها مليح مع وزارة الدفاع اللي صفتت لنا واحد التقرير وشددت على، هي ماشي وزارة الدفاع، وزارة الدفاع هي وزارة الاعلام والتوجيه ديال عمي شنقريحه. الايصال، الايصال. الايصال، يرحم باباك يا عمي سعيد، والله غير مرة خطره خطره تتلف لي ديك ليا، ما نعرف كيفاه دير باش تدخل لي في الهضره. المفيد، قالوا لنا غادي تسجلوا الصوت نتاع هذا ابو بطان، هذا اللي كان في التصويره، كسميته، فكرني بسميته، احنا عندنا بزاف. مصطفى بوسبير، مصطفى بوسبير. قالوا لنا تسجلوا الصوت نتاع هذا وتسجلوا الصوت نتاع عزوز وتسجلوا الصوت نتاع دومير وديروا تسجيلات صوتيه، وجميع جزائري مريض بامراض نفسية وخصوصا تلك المتعلقة بالزيادة في الفحوله، الزيادة في الفحوله، تدخلوهم افراد ومثنى الى قاعة وتبقاو تطلبوا لهم ودير لهم طريقه التعذيب بالصوت ديال هذا وهذا وهذا. يعرقوا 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 يعرقوا، يباتوا يصبحوا، مع الصباح يصبحوا نقصت لهم فحوله شويه، ايام لا يدخلوا فيما نسميه بالاعتدال. اللقطة الثالثة او الطريقه الثالثه، جبنا لهم واحد الكسوان تاع الامير عبد القادر وجبنا لهم واحد الكسوان تاع الجنرال بيجار، وما لا دخلناهم لواحد الصاله ودرنا لهم واحد العشه. وقلنا لهم لعبوا العريس والعروسه. ما لا هذه الطريقة هذه ما خرجتش بالنتيجة ديالها، رانا عاد نحاولوا نطوروها باش نشوفوا شكون العريس وشكون العروسة. اذا لحدود الان son excellence، يبدو ان هذا الشيء اللي تم على مستوى هوكستان، وهذا التقرير ديال الموفد ديالنا تما، المدير المحلي تما في هوكستان، هاد الطرق بثلاثة راه فشلوا. داكشي علاش درنا تدخل ديالنا حنا كمغاربه، وشفنا مع هاد المصحه هذه الخاصة ديال الامراض العقليه، وكنستعنوا الان بالخبرة ديال الاخت كارمين ولاله شتيوا والسي طبيب الامراض العقلية. Son excellence، هل من توجيهات اخرى؟ السي ابرنوس، عندي حاله حرجه. لا حبيبي، احمد احمد احمد، حيد هاد الصورة هذه. احمد، حيد هاد الصورة هذه احمد. مرحبا. فيها اساءه للحمار هذيك الصورة والله. تفضل. السي مصطفى بوسبير ما كترش انه كان كيستحمر الشعب الجزائري، نعله الله واصبح كذلك ان نحترم الراية الجزائر، ماشي لا، نحترم الراية الجزائر. الراية ما درت لنا والو، ما عندنا حتى شي مشكل معاها. المهم انا ديال المسالة ديال السياسة ديال التحريرية في الاخر ديالي، في ال live ديالي، باش نشرح للاخوان بان الراية الجزائرية ما درت لنا والو، تبقى بعيدة على هاد المشاكل هذه. المشكل اللي عندنا مع البوسبيريين وذوي الانوف العامره خنائن. Voilà، donc son excellence، كيبان لي son excellence، اخر كلمة توجيهيه باش نستقبل، نشوف الا كان شي مريض يطلع نداويو. هذاك الشيء راني قلت لك، راه كان مهم، عندك واحد الدور مهم في هذا الشيء كله اخويا برنوس، وبغيتك تحمل المسؤولية ديالك. كيبانوا لي شي ناس هنا عندهم ما يقولوا. الله يحفظك، الله يحفظك، قم بالواجب. شكرا son excellence. خليك معنا، انا بكل نص ساعة ان شاء الله نبقى نخليك على اطلاع باخر المستجدات. تحياتي son excellence، الى الملتقى. ان شاء الله. شكرا son excellence، شكرا شكرا سيدي الكريم. حي على الفلاح.